السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نحاول أنني نوري لكم طريقة لإنجاز وصنع لوحة من الثوب بحال هذا الشكل هذا، كيفاش أننا تنثبتوها على إطار خشبي. كذلك غادي نقوم بصباغته، غنوري لكم طريقة الصباغة، نوع الصباغة، باش يكون جاهز للرسم. وبعد ذلك بطبيعة الحال غادي نقوموا نوري لكم طريقة الرسم على هذا النوع من الثوب، وغادي نختاروا واحد الموضوع معين اللي غادي نوري لكم طريقة الرسم عليه. مثلا ممكن أننا كذلك نختاروا الأحجام اللي بغينا. مثلا عندنا أحجام مختلفة بحال هذا الحجم، هذا يعني حجم صغير بهذا الشكل. إذا هذه سون طوال سوغ شاسي، يعني ثوب قماش على يعني إطار خشبي. إذا ممكن أنكم تجزوا أعمال مختلفة. إذا أنا عندي هذا الكادر، إذا هو اللي غادي نخدم عليه الشاسي ديالي من الثوب. إذا تنقلبوا، وفي الطريقة الأولى هو أننا تنعبروا شحال هنا، تنعبروا الطول ديالو. هنا مثلا 28، والباكيت ديال الخشب تيكون بهذا الحجم هذا. نلاحظوا هنايا 2 سنتيمتر على تقريبا نص سنتيم، تيكون خفيف. اذا هذا تنقادو عند النجار وتنقطعوا هذا العبار. اذا هذا العبار هذا اللي عندي هنا هو هذا عبرنا هنا نفس العبار. اذا حطيناه هنايا بهذا الشكل هذا، ثم الطرف الاخر حتى هو قدو نفس العبار. نديرهم بجوج، واحد هنا واحد هنا، ثم هاد اللي تيجيو الوسط بحال الشكل، بحال هاد الشكل هذا. اذا فاش جا قد يعني الطابلو اللي عندي، غادي نحيدهم، وبعد ذلك غادي تاخذوا طريقه بسيطه جدا باش غادي تقادوا هاد الشاسي هذا ديال العود بهذا الشكل. لاحظوا، باش يكون هنايا قائم الزاويه ناخذوا اكير مثلث، او مثلا غادي ندير مثلث. وهو من الاحسن انني نستعمل هاد الفرشاة ديال السيدي. اذا نحيد هادو وتندير هنا باش تعطيني زاويه قائمه. وضروري يكون عندي الكرافيوز بهذا الشكل هذا، خص يكون نوع جيد. إذا لاحظوا هنا بعد ذلك تختار الثوب. هنا تنعرفوا بان الثوب اللي غادي نخدم عليه كاين انواع. كاين الثوب اللي هو جاهز، هذا تيدير شويه الثمن. لاحظوا كيفاش داير، هذه 60 طوال فري تتباع بريباري. اذا تتمشي راه يعني ان الاثمنه ممكن تمشي من 80 درهم المتر كاري حتى يعني 200 درهم، وهي مخدومه من يعني كذلك القطن. غادي ناخذوا اي ثوب عندنا في الدار. بالتالي غادي يطلع لينا يعني هذا سميتو غادي يطلع لينا رخيص. اذا هذا كاين هذا النوع ديال الثوب، هذا كذلك يعني متر ونص
على متر يعني في اللي تيتباع، والأثمنة ديالو راه تتراوح ما بين 40 50 درهم. الا ما كانش عندنا هاد الثوب هذا، ما خديناش هاد النوع هذا بحال تيكون حتى ديال الخيام نلاحظوا، ولا ديال لي باش، فهو كذلك من القطن. كاين واحد النوع اخر اللي هو سانتيتيك بوليستر، فبالاحسن ما تاخذوش، يعني خاص هاد النوع هذا تتقلبوا الخيط يكون ديال القطن، يعني هو اللي يعني تيخدم الصباغه، اما صباغه اكريليك ولا الصباغه الزيتيه. ممكن اننا نخدمو كذلك بشي ثوب اللي عندنا في الدار، مثلا شي نوع ديال شي خميجه ولا طابليه قديمه ولا شي حاجه، ممكن اننا نقلبوا الثوب ديالها، واذا كان ثوب بحال هذا مثلا فممكن اننا نستعملوه، وبهذا غادي نكونوا اقتصدنا، وغادي نخدموا واحد لاطوال، واحد يعني لوحه اللي هي كذلك غتكون بروفيسيونيل بنفس الطريقه. غير هو داك الثوب اللي تنشريو تيكون بريباري، فبطبيعه الحال تيوفر علينا الوقت، ولكن تيكون الثمن ديالو شويه غالي. اذا هذا غادي نحاولوا اننا نبريباريو. من الطريقه الاولى هو اننا ناخذ الثوب ديالنا وتنحاولوا اننا يعني في هذا هنا عندنا 2 سنتيم، اذا كذلك هنا تقريبا تنديروا 2 سنتيم ونص، يعني من بعد غادي نشوف واش غادي تدخل في الكادر اللي عندي. اذا هذا هو الكادر، غادي نحاولوا اننا نديروه هنا. اذا ها هي دخلات مزيان هنا، وهو ولا عندي لوحه من الثوب اللي ممكن انني الان غادي نبريباريها ونجهزها بالصباغه الاوليه باش نرسم عليها من بعد. غادي نشوفوا دابا الطريقه باش غادي نقوموا بالصباغه ديالها. اذا الان غادي نقوموا بصباغه الثوب. اذا تنبريباري، هذه البريباراسيون الاولى ديال الثوب. اذا شنو النوع ديال الصباغه اللي تنستعملوا صباغه، خاصكم غادي تشدوا هذا النوع ديال الصباغه، هي صباغه مائيه اكريليك او فينيل، تتباع عند دروغري. اذا مثلا كاين هاد مكتوبه هنا تتكون مكتوبه فينيل، اذا اي حاجه مكتوبه فيها فينيل، الصباغه فينيل كاواتشو، فهي اللي غادي نستعملوا اللون ديالها ابيض. اذا غادي ناخذوا هاد الصباغه فينيل، درتها مثلا هنا، وباش نسرعوا يعني باش نشف الاطوال ديالنا ممكن اننا نستعملوا السشوار. اذا بعد ما نشفات الاطوال، الثوب ديالنا نشف، تنقلبوا فتلاحظوا بانه باقي حرش. اذا لهذا خصنا نقوموا ب يعني السلفره ديالو كوب كغيتحرش، حيت ناخذ كغيتحرش ديال الزيرو، وتنحاولوا اننا نوزعوا العمليه مزيانه. اذا تنقلب، تلاحظ بان ما بقاش عندنا هذوك الثيبات، اذا سيكون عندنا لاطوال مزيانه. اذا من بعد ما قلنا باننا قمنا بالحكان ديالها بالكغيتحرش، غادي نديروا ليها واحد النوع ديال الفيرني. اذا كاين انواع كثيره ديال الفيرني، ولكن خاص يكون فيرني ديال الماء. كاين النوع مثلا هذا فيرني اكريليك، فهذا النوع هذا اذا ما غادي صعيب ان كل شيء غادي يوجد بحال هاد الانواع. اذا كاين انواع اللي تتباع عند دروغري واللي عندها نفس يعني الدور. فهاد النوع مثلا هذا تيدار الكريفي،
واش ناخدو منه هو باللون الابيض، ولكن راه كولون فيرني. هذا راه مهم جدا في العمليه ديال التثبيت وديال اعطاء يعني اللمعان اللوحه. اذا غادي ندير واحد شويه منه، غير شويه منه هنا، ونزيدو عليه شويه الماء. نزيدو واحد شويه الماء عليه، غير واحد جوج نقاط ديال الماء، ثم تنحركو مزيان. حطينا اذا بعد ما حطينا الفيرني لاحظتوا بانه هنايا ممكن اننا غادي نخدموا عليها اما بصباغه زيتيه ولا بصباغه اكريليك مائيه. الان غادي نصبغوا بصباغه اكريليك. الان ولات في يعني فيديو اخر غادي نوري لكم الفرق بين الصباغه الزيتيه والصباغه اكريليك. وانا تنفضل دائما بالنسبه للمبتدئين انهم يبداو بصباغه اكريليك. علاش؟ لانها شويه صعيبه وتجعلك انك تتمكن من التقنيات باش تمر الى الصباغه الزيتيه تلقاها سهله. اذا بالنسبه للصباغه اكريليك كاين انواع كثيره. كاين مثلا هاد الانواع اللي تتباع بهذا الشكل هذا، فهي اكريليك تكون بريونت بروفيسيونيل. وكاين انواع اخرى ذات جوده جد عاليه. هذه النوع يعني في هذا اليوتيوب. وكاين النوع العادي بالنسبه للي ما تمكنش انه ياخذ هذا، فكاينين لي تانت ديال الدروغري مثلا بحال هادو اللي غتخلطهم مع البيض ديال الفينيل اللي قلنا قبيله ديال الاكريليك. والالوان اللي تتحط يعني تيكونوا الالوان من الاحسن انكم تخدموا بالالوان الاوليه، الازرق الاصفر والاحمر وكذا الاسود. اذا هذوك الثلاثه ثم الاسود والابيض. وممكن انكم تستعملوا الالوان اللي هي يعني جاهزه بحال هذا اللون اللي هو فيولي، اذا بريون. اذا ممكن كذلك نزيدو. اذا